السلام عليكم شيخ، مرحبا بك شباب بلوزداد. Un mot pour الفريق، les supporters et tout. اولا كنشكر المسؤولين ديال شباب بلوزداد على الحفاوه والاستقبال اللي حظيت به هنايا. كذلك كنشكر المشجعين ديال النادي ال CRB على الاستقبال اللي داروا لي في الملعب. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم المجيء يعطي واحد ال plus للفريق ويخرجوا من هذه الوضعية اللي ما كيستحقهاش. Est-ce que نقدروا نقولوا بلي les supporters هما اللي حفزوا بادو زكي باش يجي شباب بلوزداد؟ Non، c'est pas les supporters، يمكن تقول التاريخ ديال الفريق، كذلك النية اللي هي معقولة واللي هي جدية ديال المسؤولين، كيفاش تحاوروا معايا، كيفاش تعاملوا معايا، كيفاش عندهم نيه باش يخرجوا الفريق من هذه المرتبة هذه، وبغاو الاستعانة بالخدمات تاعي. يعني جميع المكونات، سواء التاريخ ديال الفريق او المعقول ديال المسؤولين، هو اللي خلاني باش يمكن لي نقبل هذا العرض ونجي ندرب هنا في الجزائر. ما نقدروا الشيخ بادو زكي هو رجل مناسب في المكان المناسب في الوقت المناسب. ونتمنى على الله، لان الان كل شيء مقلق، كل شيء عليه ضغط، كل شيء ما راضيش بالوضعيه اللي كيمر بها الفريق، لان التجربه ما عاشوهاش او هذه الوضعية ما عاشوهاش من قبل. وهذه مسالة طبيعيه. كذلك الفرق الكبرى نقدر نقول تمرض ولا تموت. لهذا جاء الوقت الان باش يمكن كنا نديروا يد في يد، لا محبين، لا مسؤولين، لا لاعبين، لا اطر تقنيه، باش يمكننا نخرجوا الفريق من الوضعيه. وتنظن بان عندنا من الامكانيات، سواء البشرية او اللوجستيكيه، باش الفريق يخرج من الوضعية هذه. يعطيك الصحة شيخ، بارك الله فيك. شكرا.